السلام عليكم. فين حبيبي؟ وكي داير اخويا حلوي؟ داير اخويا الحشيش. شفتك اخويا هاد الايام ما بقيتيش كتجي لل marché. والله يا خويا لا، مع شي جرا بالله، مع شي وريقات ديال الديوانه، راه حنا كنجريو معاهم مسخسخين معاهم اخويا. مزيان اخويا، خديت شي طوموبيل ان شاء الله ولا شي؟ لا لا لا، ما كان لا طوموبيل لا والو يا خويا. واحد الحاولي شريدو صبليوني وقال لك ضروري الديواني، هذوك ديال برا خاصك ضروري الديواني. شريدو ب 36 28000. شحال الديواني؟ شحال الديوانه؟ قال لك 1000 درهم، غيطلع لي ب 58. بزاف اخويا. ايوا اخويا راه قال لك ضروري. بزاف اخويا. ايوا واش غدير اخويا؟ وعلاش ما تاخذ ديال النرويج؟ قال لك دايرين شي 1000 درهم بلا ديوانه. في ديوان الحساسية. ايه. كيكح كيكح يا خويا، كيكح هذاك. إما هادو ديال هنا اخويا، إما هادو ديال هنا. هادو قرنو ديال هنا. شحال وصلوا اخويا؟ يا خويا كاع ما كيشوف فيك الحاولي كاع. اخويا هنا راه ما كيعطيهم والو، الخبز الحافي وتيقول لك 60 70. قال لك العلف وداك الشيء وسميتو. كي داير هاد العلف اخويا؟ والله العظيم انا واحد جارتنا الا ربات الحاولي كتعطيها هذيك العقوده ديالي تبارك الله كيفاش ولا. اخي سيدي حنا ما يعلفوهمش لينا يا خويا. ودابا اش المعموله حلوي؟ وانت كتشوف اخويا انا غنديواني، كتعرف شي واحد كيديواني الحواله؟ كنعرف واحد السيد برافو بليك. ياك اخويا؟ يا اخويا. نعرف الله عليك، واش كضحك عليك؟ شي ضحكه حلوي.